السلام عليكم. بغينا العائلة ديال سيبوس partager هذا الفيديو هذا. علاش بغينا العائلة ديال سيبوس فقط هما اللي تستافد من هذا البرومو؟ هذا برومو خطير، les espadrilles original، عندنا فيهم 41 حتى ل 44، ولكن العائلة ديال سيبوس هما اللي بغيناهم يستافدوا من هذا العرض هذا. عرض محدود من نهار الجمعة حتى نهار الاحد، 3 ايام ديال البرومو. من بعد البرومو غادي يرجع الثمن ديالها الا بقات، غالبا ما غتبقاش، حيت العائلة ديال سيبوس انا كنعرفهم كي دايرين. ملي ندير البرومو حتى واحد ما يبقى، كلشي كيجي، كلشي كيستافد. تبارك الله عليكم. هذه d'origine ديال بصح اللي هي la fin ديال 2022. شوف التيكيتا كي دايره، شوف الطبعة كي دايره. انا اللهم بارك، الخدمة ديال التيك ديال الخياطة توب كذلك، راه d'origine. كنهضر معاكم ال pièce الحي. ها انت في هذا الموديل، هذه هي مضروبة على رجليا، هي اللي انا لابس. اللهم بارك، البياسه كتلبسها وكترتاح فيها الراحة التامه. ثلاثة ديال الموديلات اللي عندنا فيهم، ولكن العائلة ديال سيبوس بغينا كلشي يستافد، كلشي يجي. اللي بعيد يصيفط لينا نصيفطوها ليه. غادي نصدمك بالبرومو، حتى بلاصة ما غتلقى فيها هذا البرومو، حتى بلاصة الا عند سيبوس. هذه كانت عندنا ب 800 درهم، 750 هو البيع. اليوم العرض محدود بشحال؟ 500 درهم، الجمعة والسبت والحد. تحياتي لكم وديما البرومو.